يا الله، صباحو للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. كله على الهوا، بس لازم تشوفوا، لان لما بتشوفه بيرتاح راسك. ما فيك تحكم، ما فيك تشتري سمك بالبحر، وهيدا مش سمك، هيدي قطعه اللي اسمها PROOVE. شو بتعمل هيدي PD؟ شوفوا من شارج السيارة، هيدي مش شارج السيارة، هيدي ما لك قلب تحطها بالسيارة. Touch، بتاخد call وبتستقبل call، بتسمع voice، اذا عم تتسمع على الواتساب بسمعك عليها. USB، وبتقدر تحط لها كمان ليكو بتشرج super fast، Type C، وهون بتحط ال memory card. هيدي اللي عم نحكي عنها، touch touch touch، بتاخد memory card، بتاخد بلوتوث، كل شيء بقلبها، حتى بتاخد wireless. قطعه كتير مرتبه اسمها Sound Sync، يعني بتعمل sync لكل شيء، حتى بت think about you. هيدي القطعة حقها 25 دولار، موجودة بستار كول. وانطرونا. PROOVE. روح.